صباح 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 الخير، صباح الورد، صباح النور، صباح السعادة. أهلا وسهلا، توحشناكم مثل العادة. ال même climat، ال même ال moral يطيح لك façon. واش راكم الزينات؟ شنو راكم ملاح؟ انا مليحة شوية، ما بنتش ياك البارح والله لا البرد ماني لاهية مع واحد ال jeu راني نلعب فيه شدني عليكم بالحق. المهم لا علينا، عندكم انا بكري كنت على البيجامه راني خارجه امنه ولا قعدت شوف تلمو عجزت نبقى ونبدل تلمو السمرة ها باش تامنوا. والله لا بكري كنت على البيجامه هاي انا وشافني اخي كيف يقلبوني. المهم لا علينا، راني راح غير نتقداو ندور خفيفة صحابات الزنق في العادة والعوايد. يلاه بينا هاي قالت لي صباطك والحقيني. هو مسكين دائما في انتظاري. bonjour، شوف شوف شوف، صباح الورد، صباح النور، صباح السعادة. Bonjour bonjour. اوه هاك بردان، واش راه مخرجك؟ allez à tout à l'heure، bye bye. قال لك الثلج راه طايح في بعض في الجبال، c'est pour ça قال لك راه هاد البرد كاع راه هنا راه صاري له كيما هكا. وقالوا بلي la semaine prochaine ان شاء الله بربي غادي يطيح الثلج، مالا وجدوا رواحكم غادي يزيد يقسح البرد، تسمى الخرجه ولاش. بصح انا نخرج نبغي الثلج. دائما ندير pause هنايا، pause. عرفوا علاه ندير pause هنايا؟ parce que من l'arrêt راهي لهيها ايا وباقي لها واحد 2 minutes تاع البيس باش يجي، هذيك هي باش نتمشى. ويا لا ويا لا يدور الريح ويدور الحال، انا ربل وانت تبلعك لافوفالي. البنات شكون سمع تاع رجاء مزيان التالية؟ اوه خطيرة تاع حر للممات، سيدة النصر حر للممات، لو كما جابوا الحرية عمرها لا جات، شم ريحة الارض تفهم باللي بالدم نسقات، جايبين الحرية ما بقاش قد اللي فات. واعرة واعرة واعرة، الله يعطيها الصحة vraiment. هذيك تقولوا une vraie rappeuse algérienne، واعرة واعرة. اوه يما راني من فيا، شحال واعرة هذيك الغنية عجبتني. المهم لا علينا، الله يعطيها الصحة والله يحفظها لوالديها وراجلها. المهم انا نموت عليها. المهم الزينات يطلع بينا كما تعرفوني يعني شوية من شوية من شوية ليدل شوية نروحو نتقداو تاع la journée ونجو نديرو فيها واحد اللوبيا، نقول نهار تاع اللوبيا. سمي يا اخوان انا فيلمي وهذاك مقابلني من خاطر كني صمتها لي كاع، والله قاعدة نبقق عيني هنايا. المهم يلا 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 سونسمير عندكم la poste الغاشي عندكم. يعني انا مانيش داخله لداخل، رايحة غير la machine. بصح شوفوا الغاشي الصف حتى الوهران ماشي كحل في la poste. شوف بالله انا ما دخلتش لداخل، غير ما تشريت غير الماشينه صح الغاشي عرفتو la poste راهي ماليه في الدورة وهما راهم كل هنا. شوف راهم عليهم لا راسه اليوم 5 ماشي. كملت من جهة الاخرى وراني جيت منها. كملت من دوك الجوايح، قضيت اللي قضيت من الجهة اللي من هذوك راني رايحة ليدل. هذا اللي عنده الدراري ما يجريش كيما انا يا خياتي. شوفوا الحال يا البنات، شوفوا تقولوا راني نكذب ولا تقولوا شوفوا الكريمة والريح. المهم يلا tellement الغاشي يا البنات امنوا والله ما كفاني الوقت باش نصور لكم. استشريت اقسم لكم بالله غاشي كبير مع النوال والناس تشري في les cadeaux، واليوم ال week-end كحلة كحلة. امنوا حطيت دوك منين نرجع نصور لكم. حطيت bonjour madame، حطيت ال sac، حطيته حليت غير الباب وحطيتها غير عند الباب وما طلعتش même pas للدار. رجعت direct، خرجت direct راني رايحة ليدل دروك نكمل اللي بقى ونرجع ندير فيها اللوبيا. نقول لكم راهي في خاطري. رحت من الجهة اللي من هي على جال ال boucherie تاع حلال التركي. allez هاتو تعالوا معايا. نجو نجرو غير الخبز. سبحان الله البنات، هذا اللي بسم واعر واعر واعر، فيه الجلجلان والحبه الطيبه، وفيه يسموه هذاك تاع الزقوقو، حنا نقولوها زقوقو، صنوبر، شحال بنين، دائما ندي منه. voilà هذيك كرواسون مخرجينه سخون. شوفوا انايا ما لقيتش ال chariot، عندي نحوس على واحد الشوكولات كاين، ولكن ماشي هادي، هادي لا، هادي حلوة بزاف مع ظرفة تقتلني. وين راهي؟ ها لا ماشي هادي. سمعوا التنصاطه داير حاله. والله ما لقيتها. هيا بدلو شنو ندو اليوم. هذا كاع كاطو موالفه ندي هادي هنايا، بنينه الصراحة تاع كندا مع الحليب. Coco Pops. كاينه هادي La cuisine ne peut pas ouvrir. Veuillez déposer vos articles sur le tapis de cette caisse. Merci. Des cadeaux. C'est des cadeaux dans les enfants. فكرت الروز، الكرافات فكرت الروز، داك النهار قلت نديها ما ديتهاش. اليوم غادي نديرها ان شاء الله، اليوم ندير اللوبيا بصح غادي نديها ان شاء الله اليوم نديرها في العشاء. شوفوا سلاتي هادو منا كاع ما ندناوش اليوم حنايا. شوفوا هما كيسهل عندهم كلشي، préparé عنده sauce de tomate farcie. Nickel, nickel. Non, c'est pas grave. 5,98 باطل. هي بس ده les fleurs ولا sapin. Un responsable du magasin est demandé en caisse numéro 7. بداو les sapins، بداو نجيبو في les sapins، حطهم كاع في اليد هذا. حوجي ديك ماهيش بردانه، بالعاني صورتها لكم exprès تقرعيش تاع العرب. واخيرا انتهيت الى البيت. شفتوا الغبينه تاع كل يوم خرجي، كل يوم شري. المهم الخبر المفرح هو قال لك باللي حلوا الطيارات للناس مساكين اللي خامونا كيما حاتي، خليهم ما يهضروش. الناس اللي باغية تسافر راهم حلوا الطيارات البنات. فاطمة قلعي. وي المهم يلا معايا ونسوني في هذا الطريق. كاين شي ناس قالوا لي وليتي تافهة يا اختي، وليتي تافهة ما تفرجينيش. حوايج انا على نيتي نبغي نشارك معاك نهاري كيفات، باه ما تحسيش باللي. تحسي روحك بلي رانا كيف كيف. هذه هي. المهم كيما قلت لكم الطيارة تحلو à partir من 15 غادي يبداو، ومن 15 من 25 غادي يحلوا القهاوي، يحلوا les restaurants. ال réveillon ما على باليش وين نفوتوه انا وياكم. راهي جاتني واحد المكالمه، راكم تعرفوني انايا لازم نديكم الدورو. هاني مازال الطريق مازالت. اي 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 خليني نروح لداري، خليني نروح لداري. انا البنات هادو شوفوا دي عيطت لي فاطمة من هي وانا قاعدة نشوف فيها، انا هذيك شديتها شوية. المهم داروا من هي وعاودوا جاو قراليتها لهنايا وقالت لي رواحي، وحده تعرفني وحده قالت لي نمتك. شا نمتيني يا واسمك؟ هضري. هاي ديك جات الارهابية هذه اللي قالت لي فاطمة، قالت شو دارت ملهي عاوديهم واش نمتيني. نمتها واحد المنام ربي يفتحها. وما تعرفني ما نعرفها على بالكم، وهذه اللي تعرفني هي تعرفك. انا قلت لها ماشي هي، قلت لها لو كان هي نعطيك 1000 euros parce que علاش خاطروا على 1000 اورو. انا مديتها تعطيني يا اختي. انا دارت بيا كاع ال tour، انا نقول لها impossible تكون هي. سبحان الله اقسم بالله لا فاك تبعاتك. كيفاش عرفتيني؟ كيفاش عرفتي؟ من مشي قلبي يحس. انت كنتي مكان مغطيه. قلت لي لا فاطمة سميرة، قلت لها حوجي انا رقيقه ماشي هكا كنتي سمينه. ايه قلتي لي فاطمة. لا بالك في الكاميرا بالك ها كيفاش بنتي. نعرف انا لا غير الضحك. انا قلت لها يخ عليا، قلت لها علاش قالت لي دوري فكان نظن تعطيني 1000 اورو ولا نعطيك انا 1000 اورو. اما لا غير وجدي 1000 اورو مراد. المهم هاهم ليك البنات، السلام عليكم، لقاوني في الطريق. merci beaucoup البنات، وشكرا على المنامة الزينة. قالت لي مازال ربي يفتحها عليك من الكبار، قالت لي عمرني ما طحتي عليا في المنام. سبحان الله والله ربي يفتحها. حتى انا مرابطه ماشي غير انت، ما طحت ما تلاقيتي بيا حتى طحت عليك في المنام. واش عندها 40 ولا 500 تهضر عليك كل يوم كل يوم كل يوم. سبحان الله.